لك انه ام زكي متحمطت لك على قتله حشكلبك، انت ما رديتي علي. والله يا فريال خانو ما فكرت تضربني هيك. وانت مديتي ايدك عليها ولا فوزيه؟ شوفي فريال خانو، انا كان بقدر مد ايدي ومد رجلي كمان وارفسها رفسه طيرها من الشباك، بس قلت لحالي يا فوزيه استهدي بالرحمن، قد ما كان ام زكي بتضلها مثل امك وكبيره الحارة. بري عليكي فوزيه، لانك لو رافستيها ومادة ايدك عليها كنت طعمتك قتله اخت اللي طعمتك اياها ام زكي، لا ويمكن اكبر. بالله شو؟ لكم فوزيه، انا قد ما ساوت معي ام زكي يا دوب بهدله بهدله وبس، الله بيشهد علي. ايمينا من سيرتها بيتزلزل بدني وقت بتذكريها. شو صار مع بنتك لطفيه؟ اسكتي اسكتي يا فوزية، هالشهيرة ناويتلها على نقف الدين بدل ما تنسى بحياتها، ولك بدي شرشحها قدام بنتها ضرت بنتي. ليش شو ساوت معك فريال خانو؟ بهدلت بنتي قدام ضرتها. يي بعت له قص لسانها. الهي انا اللي بدي اقص لها اياه، بس عم.